السلام عليكم حبيباتي، رجعت لكم بفيديو جديد. سامحوني على الغياب، ظروف. اليوم لاستيس تاع اليوم، حين نهضروا على ليماش كامل نحبوا نديروهم، نخافوا من من البرودوي، نخافوا من شعرنا يطيح. كاين ديزاستيس، كاين اسرار نتبعوهم في صالونات الحلاقه، نضمنوا بهم الشعر ان شاء الله ما يطيحش وما يتحرقش، يقعد بغيون، يقعد رطب، و en même temps نتحصلوا على لا كولور اللي انا حابينها، في البلاتين، في لو بلان، في لو غري سيلفر. نبداو على بركه الله. نحتاجو بلون دور، يهمش لا مارك، انا نستخدم كيرا جولد. نحتاجو زيت اسونسيال، الزيوت الاساسيه، او ابلكس. كاين زيت سبيسيال ليماش، محافظه على ليماش. لوكسيدون بيان سور، نحتاجو لوكسيدون. كي نحبوا نخدموا ليماش، البرودوي ما نبريباريوهش على لافونس، لازم حتى نحطوا البوني، نجبدوا ليماش تاعنا اللي رانا حابين لا شارج خفيفه ولا شارجي، سا ديبون لا دوموند تاع لا كليونت. ولا بالالومنيوم، اذا عدنا حين نخدموا بالالومنيوم، بريباريو البرودوي تاعنا نحطوه قدامنا ونبداو نخدموا. مي كنصيحه، لازم كي نحطوا نعودوا حين نخدموا ليماش بالبوني ما نبريباريوش البرودوي، خاطر يتنفخ وليفي تاعو يروح. لازم حتى نخلصوا نجبدوا الشعر ونبريباريو البرودوي. اون جينيرال لي دوز نستخدموا ملعقه كيما هذه، مغرف كيما هذه تاع دوزاج، نستخدموا وحده بودر بزوج اوكسيدون، وحده بلوندور بزوج اوكسيدون، وهي رايحه تما. مهم دوز بالدوبل تاعها، حبينا نديرو زوج نديرو 4 اوكسيدون، مع دوز تاع زيت. الدور تاع الزيت وشنو راح يغاردي لي التكستور تاع الشعره. كيما نعرفوا كامل ليماش الخدمه تاعهم بالعربيه نقدروا نقولوا سحب اللون، نسحبوا اللون من الشعره، رايحين نفرغوا الشعره، راح تقعد فيد. على هذيك تتكسر فاسيلمون وتعود فراجيل، تعود كيما الشعره تاع الكبال، كاين يقولوا كبال، نقولوا بشنه، نقولوا الذره بالعربيه فصحى. الذره شتو الشعر اللي يجي من الفوق، شتو كيفاه يكون طري وخاجيل بزاف، هكاك تولي الشعره اللي تتعرض لا دوز تاع لامونياك قوي. خاطر البلوندور هذا اللي راكم تشوفوا فيه، البودر هذا اللي نديروا به ديكاباج، ولا نديروا به ليماش، ولا نديروا به السحب، متكون كيميائيا من ماده الامونياك هذه هي اللي تخلي لنا الشعره ولا تاثر على الميلانين، اللون اللي في الشعره، وتخرجوا. حنا واش نديروا كي نضيفوا الزيت؟ كي نديروا زيت اساسي دي زويل اسونسيال، ولا اوبلكس، ولا نقدروا نستخدموا ثاني سيرام. انا في الصالون تاعي نستخدم سيرام خاطر مليح بزاف خاصه هذا تاع الارغان هايل. وكاينين اخرين يستخدموا الغرا بينتو. نستخدم انايا السيرام كيما راكم تشوفوا، وكي تعود الشعره لا كولور لا كليونت كي تجيني لا كولور تاعها تكون بزاف فونسي في لوبيرجين ولا في لو نوار، نستخدم الزيت خاطر نديكابي لها بليزيور فوا. هذا الزيت وش هي الدور تاعو؟ في الوقت اللي لو بلوندور يخرج لي لا كولور من الشعره، يسحب لي اللون، الزيت يدخل في بلاصتو، يحكم بلاصتو. تسمى واش راح نحافظ على تكستور تاع الشعره، على سماكه الشعره تبقى مليحه. هذا نحطوه في لو برودوي الداخل، نحطو البول. انا دوكا ما نقدرش نخلط خاطر ما عنديش تسمى ما كانش خدمه. نحطو كيما قلنا دوز تاع بلوندور مع دوبل دوز تاع اوكسيدون ودوز تاع زيت، تخلطيهم كامل مع بعضهم. الزيت نخلطوه هنا في لو برودوي، ماشي نحطوه في الشعر، ماشي نخليو الشعر مزيت، نخلطوه هنايا في لو برودوي ونابليكيوه. ثاني كاين استيس واحده اخرى، نستخدموا دونتيفريس هذه الطبيعيه اللي تكون بيضه من الداخل، ما فيهاش كولوران، ما فيهاش البلو والغاز والروج. دونتيفريس تكون بيضه. دونتيفريس نستخدموا ملعقه كيما هذه، نحطوها مع البلوندور والاوكسيدون،
واش يساعدنا الدونتيفريس؟ راح يساعدنا على الديكاباج، يساعدنا على سحب اللون بطريقه افضل وافضل باش نسرعوا الوتيره تاع العمل. او ميم طون راح نتحصلوا على بياض ما شاء الله. واذا دومونديت لي لا كليونت لي ماش تاعها يكونوا ليفي غري، نعاونوا بالسيلفر. سيلفر ماشي حتى نخلص ليماج تاعي ولا البالياج ولا لي غوفلي اللي نديرهم، ماشي حتى نخلص. السيلفر نقدروا نحطوه لداخل في البرودوي، نحطو بلوندور دوبل دوز اوكسيدان دوز تاع الزيت دونتيفريس، ونحطو سيلفر. سيلفر نحطو قيس بوشون كيما هك. وشنو السيلفر حبيباتي؟ نحطوه كي دوموندي لي لا كليونت لي ماش لي في غري، كي دومونديهم بلاتين ما نستخدمش السيلفر، نستخدم جوست دونتيفريس. السيلفر راكم تسائلوا تقولوا كيفاش نحطو دوكا مع البرودوي. راح يساعدني يخلي لي ليفي تاع البلو، هذاك البلو مع الاصفر راح يكاسي لي لا كولور، يخرجها لي في الكري. وكي نخلص لي ماش تاعي ونغسلهم وهما هكاك فوق البوني، ندير لهم ميلانج تاع تانتور تاع صبغه. ان شاء الله راني نديرلكم عليها حلقه وحدها تاع خلط كيفاش نديروا لو ميلانج تاع لي تانت، ميلانج تاع لا كولور، الارقام كيفاش نحطوا الارقام نخرجوا كولور ما شاء الله. وفي نفس الوقت راح نعطيكم بديل السيلفر. انا ما نستخدمش فوق الشعر، ما نستخدمش هذا اللي نشريوه من السوق، هذا جيست نحطوه مع البرودوي يعاونني في الديكاباج. مي السيلفر اللي نحطوه في لافان باش نتحصلوا على كولور غريز نخدموه هنا في الصالون. راح نعطيكم لا غوسيت باذن الله. لي ماش كي نجيو نديروهم ما يشقاش نخليو الشعر مسخ، نقدروا نغسلوه نساشوروه يكون نظيف. توجدوا بريباراسيون تاعكم، عطيت لكم كامل الاسرار اللي باه ينجحوا لكم لي ماش اللي تكون لا كولور تاعها فونسي في لو نوار ولا لوبيرجين ولا الاكاجو. راح يكون ديكاباج على 3 مراحل، في كل مره بيناتهم يومين راحه للشعر باش ما نفسدوش الشعره. او ميم طون استخدموا الزيت كما قلت لكم. وكي نخلصوا ان شاء الله لي ماش نحطوا فوقهم خليط تاع ارقام صبغه، ميلونج تاع لي كولور، يعني ان شاء الله ندير لكم عليه حلقه خاصه. نحيو البوني، راح نستخدموا في البلايص لي ماش منين جبدنا لي ماش راح يكونوا دي موش وين تكون فرق بين الشعره الطبيعيه والشعره اللي خرجناها درناها ولات بلاتين ولا كلير ولا سيلفر. راح نوريكم ثاني طريقه كيفاش نصبغوا جوست لا غاسين، نعطيوها ان ايفي ناتورال وين الخدمه تاعنا تجي بروبر. وتقدر كي تتبعوا هذه الخطوات اللي وريتهم لكم ان شاء الله تقدروا لي ماش تاعكم ديروهم في لا ميم جورني، تساشوروا وتروحوا بشعركم نظيف ما تطيح منه ولا شعره. انتظروني ان شاء الله في استيوس جديده في سر من اسرار صالونات الحلاقه. ما تنساوش حبيباتي تشاركوا الفيديو باش تعمل فائده ان شاء الله. وديروا اللي جاونا جدد ان شاء الله يشوفوا القناه جدد يديروا ابوني وفعلوا الجرس باش اي حاجه نحطها جديده توصلكم ان شاء الله. كل يوم ولا كل مره كما تسمح لي الفرصه راح نمد لكم سر من سر اسرار صالونات الحلاقه باش نستفادوا كامل حبيباتي. الى الملتقى، الى اللقاء.